ألفا بطولة لبنان بال basketball. I love that game. مع انطلاق دور الإياب، تنافس على المركز الأول. بدنا بنلعب للموت هون بالمنارة. تنافس على الصدارة. Who's going to be the champion of the regular season? Us. مين رح يكون بطل ال regular season؟ التسع فرق رح يصيروا 8 ليتأهلوا لمرحلة ال playoff. رح نعمل كل شيء تما نخسر على أرضنا. الأحد الهومنتمن بوجه أطلس 5 المساء مباشرة على LBCI وال LDC. نزل تطبيق ألفا سبورتس وتابع كل مباريات ألفا بطولة لبنان لل basketball. سافروا مع طيران الإمارات إلى أكثر من 150 وجهة حول العالم.